هذه خلاصة من أسرار صلاتكم. الباقر يقول لسعد الخفاف: فمن لم يعرف الصلاة فقد أنكر حقنا. حقهم هو حق الحسين، وحق الحسين في عقيدة الرجعة. ولذا من وضع أصابعنا عند مناحرنا منحر الحسين ثمنه الرجعة. من وضع أصابعنا عند مناحرنا إلى التسليم على رسول الله الرجعة حاضرة على طول الخط في صلاتنا. ويل لكم، ويل لكم أيها الشيعة، لا تعتقدون بالرجعة. عودوا تمسحوا بصلاتكم هذه، تمسحوا بها. صلاة من دون ذكر علي بن أبي طالب، من دون الاعتقاد بالرجعة، أي صلاة هذه؟ من دون السلام على أهل البيت في آخر الصلاة، تسلمون سلاما أبتار. من طيح الله حظ صلاتكم، وطيح الله حظ دينكم هذا، وطيح الله حظ المرجعية اللي علمتكم هذه الصلاة الباطلة وعلمتكم هذا الدين الطايح حظه. ماذا أقول لكم أكثر من ذلك؟ ما هي الحقائق واضحة. الوقت صار طويلا، لكنني أتوجه إلى سيدتي العظمى، إلى التي أفتتح أحاديثي وبرامجي قائلا: يا زهراء، بذكرها. زهرائيون نحن يا أم الحسن، زهرائيون نحن، والهوى زهرائي. زهرائيون وحق الحسين يا أم الحسن، زهرائيون نحن، والعشق كربلائي. وفقا لهذه الموازين، لا وفقا لموازين الحسين السيستاني أو الحسين الشيرازي أو حسين الوائلي أو حسين جاسم الطويرجاوي، وإنما وفقا لهذه الموازين، وليس وفقا لحسين أولئك الشعراء والرواديد السفهاء، وفقا لموازين الحجة بن الحسن. نلتقي غدا إن شاء الله تعالى. أسألكم الدعاء جميعا، في أمان الله.